السلام عليكم. اليوم غادي نشوفو درس ديال تحت عنوان توازن جسم خاضع لقوتين équilibre d'un corps solide soumis à deux forces. إذا الهدف ديال الدرس من بعد ما شفنا لي ديفيرونت تيب دي زاكسيون ميكانيك وشفنا لي كاركتيرستيك ديال فورس وشفنا كومون ريبريزونتي اون فورس، دابا غادي نشوفو وقتاش ولا شنو هي الشروط باش يكون الجسم في حالة توازن وهذا الجسم خاضع لقوتين. إذا غادي نبداو الدرس ديالنا بأكتيفيتي. إذا كما تيبان لكم في الشكل اون فيكس ان نانو. إذا تبتنا واحد الحلقة كما تشوفوا بجوج ديال لي دينامومتر دي واحد و دي جوج. هاد الحلقة اللي الكتلة ديالها مهملة دو ماس فابل. إذا السؤال الأول قالك faire le bilan des forces exercées sur l'anneau. Deuxième question, déterminer l'intensité de poids de l'anneau à l'aide de dynamomètre. Troisième question, déterminer les caractéristiques des forces F1 يعني المطبقة من دينامومتر واحد et F2 المطبقة من دينامومتر 2. Comparer les caractéristiques de F et F2. هاد les caractéristiques اللي خرجوا لنا هنا نقارنوا بيناتهم. Question 5. Représenter les deux forces dans le schéma avec l'échelle 15 نيوتن pour 1 سنتيمتر. إذا من الأفضل ديروا بوز الفيديو وتجاوبوا على هاد الأسئلة عاد باش نشوفوا الحل ديال هاد الأسئلة هادو. Première question. Le bilan des forces exercées sur l'anneau. القوى ولا أجرة القوى المطبقة على الحلقة. إذا باش نجاوب على هذا السؤال خصني نجاوب على 3 ديال الأسئلة اللي هما المجموعة المدروسة لو سيستيم إيتيديي، قوى التماس اللي هما لي فورس دو كونتاكت، وقوى عن بعد اللي هما لي فورس ا ديستونس. إذا هنايا شنو يعني المجموعة المدروسة؟ بالنسبة للمجموعة المدروسة ولا للسيستم إيتيليي يعني شكون هو الجسم الذي تطبق عليه هذه القوى. إذا شكون هو لانو. إذا دائما نقولوا عليها أن الجواب ديال هذا السؤال تيكون أصلا في السؤال. إذا لو سيستم إيتيليي سي لانو. إذا تنكتب لانو. دابا غادي نمشي لي فورس دو كونتاكت. اذا لي فورس دو كونتاكت عندي دو تيب، عندي لي فورس دو كونتاكت لوكاليزي و لي فورس دو كونتاكت ريبارتي. اذا بالنسبه لي فورس اللي غادي نشوف في الشكل، اذا عندي لي فورس دو كونتاكت هي لا فورس exercée par le dynamomètre D1 et la force exercée par le dynamomètre D2. إذا بجوجهم دو كونتاكت. علاش؟ حيت قايسين الجسم واحد في لو بوان A والآخر في لو بوان B. إذا الجواب ديالي غادي يكون لي فورس دو كونتاكت لوكاليزي يعني القوى التماس المموضعة هي لا فورس exercée par le dynamomètre D1 sur l'anneau وسميناها ب F1. و تاني قوة هي لا فورس exercée par le dynamomètre D2 sur l'anneau وسميناها بالقوة F2 لا فورس F2. بقى لي دابا لا فورس ا ديستونس. إذا لا فورس ا ديستونس دائما ما فيهاش انواع بحال لا فورس دو كونتاكت. دو كونتاكت كنا قلنا لوكاليزي و ريبارتي. بالنسبة لا فورس دو ولا ا ديستونس دائما تكون موزعة، دائما ريبارتي. واضح؟ إذا لا فورس اللي عندي هنايا هي لا فورس exercée par، شوفوا في الشكل، exercée par la terre sur l'anneau اللي هي poids de l'anneau. إذا كان هذا هو الجواب على السؤال الأول. إذا الحوايج اللي خصنا نعقلو عليهم هنايا فيما يسولونا على لو بيلون دي فورس اكزيرسي سور هذاك الجسم هو لو سيستيم إيتيليي، وتنجبد لي فورس دو كونتاكت لوكاليزي يعني القوى اللي قايصة الجسم في نقطة، وتنجبد لي فورس ا ديستونس ريبارتي اللي هي لا فورس exercée par la terre sur l'anneau هي poids de l'anneau. Question 2. L'intensité de
poids de l'anneau. إذا l'intensité باش نعرفو l'intensité. إذا السؤال هو كان كيما غادي نشوفو déterminer l'intensité de poids de l'anneau à l'aide de dynamomètre. إذا هاد السؤال شنو طلبو مني؟ طلبو مني بحال اللي نكتب P en fonction de F1 ولا EF2 باش نكومباري بيناتهم، شكون كبير شكون صغير إلى آخره. إذا هذا باش نجاوبو عليه هو فاش قلنا دو ماس فيبل، هنا تنقولو أن لو بوا ديالو نيجليجابل، يعني حتى لا فورس لي اكزيرسي باغ لا تيغ ما تنعتبروهاش مقارنة بالقوة ديال دي واحد المطبقة من دي واحد والمطبقة من دي جوج. إذا باش نبينو بزاف واخا غادي نسبقو الأحداث، واحد الدرس اللي غادي نقراوه في الدرس اللي مور هذا طبيعة الحال ديال لو بوا اي لا ماس. إذا هنا غادي نشوفو واحد العلاقة اللي تتقول لي أن لو بوا تتساوي لا ماس ديال الجسم مضروب في الجي، بحيث أن ام هي لا ماس كما قلت لكم، والجي هي واحد لانتونسيتي دو بيزونتور تتعطى وتتبدل من مكان إلى آخر على حساب لالتيتود على حساب لو ليو. هادشي كامل غادي نشوفوه إن شاء الله في الدرس الجاي. إذا باش نبينو هادي غادي نرجعو للسؤال، وعندنا مثلا نعتبروا أن داك الجسم هداك لانو لا ماس ديالو هي تتساوي 1 غرام. إذا لا حولتها للكيلوغرام غادا تساوي ليا 0.001 كيلوغرام. إذا باش نحول من الغرام للكيلوغرام تنضرب في 10 أس ناقص 3، يعني تنقسم على 1000. والجي غادي نعتبروها هنايا هي 10 مثلا، ناخدوها هي 10 والعلاقة كما قلت لكم هي بي تتساوي ام في جي. إذا فاش غادي نجيو نحسبو، إذا ام شنو قلنا؟ ام هي لا ماس دو لانو، إذا تتساوي 0.01، ها هي كتبتها هنا فوا 10 اللي هي واحد اللي هي الجي ثابتة تتعطاكم اللي هي لانتونسيتي دو بيزونتور. إذا لا جيت نحسب شحال تخرج ليا البوا تتساوي، بوا غادا تخرج تساوي ليا 0.01 نيوتن اللي تتساوي 10 أس ناقص 2 نيوتن. إذا هنا غادي ندير مقارنة بينها وبين اف لا فورس اكزيرسي باغ لو دينامومتر مثلا دي ان. إذا دي ان كما شفتو في الدينامومتر خرجت لينا أنها تتساوي 30 نيوتن، ياك 3 مضروبة في 10 نيوتن 30 نيوتن. إذا فاش غادي نحسبو اف سور بي، اف شحال خرجت ليا؟ هي 30، هي 3 في 10 على 10 أس ناقص 2 اللي تتساوي 3 في 10 أس 3، يعني أن اف تتساوي 3 في 10 أس 3 بي. يعني بحال اللي تنقولو أن باش نوصلو لاف خصنا هاديك القوة بي خصها تضاعف 3 في 10 أس 3 باش يلا توصل للقوة اف. لهذا تنعتبرو أن العدد اللي هو كبير 3000 تنقولوا أن القوة ديال المطبقة من طرف الأرض لو بوا دو كور تنعتبروها أنها نيجليجابل مهملة، وتناخدو فقط تنقومو بدراسة قوتين اللي هي F1 و F2. إذا هذا الجسم انطلاقا من هاد التوضيحات اللي شفنا هنايا تنعتبرو أن هذا الجسم فقط خاضع لقوتين اللي هما F1 و F2، وتنحيدو القوة بي علاش؟ لأنها مهملة صغيرة بزاف. إذا الجواب فاش غادي نجاوب على لانتونسيتي دو بوا دو لانو شنو غادي نقول؟ إلي très faible par rapport à la force exercée par le dynamomètre، يعني صغيرة بزاف بالنسبة للقوة المطبقة من طرف الدينامومتر. دابا غادي ندوزو لا كيستيون 3 لي كاركتيرستيك دي فورس F1 et F2، يعني غادي نجبد المميزات. إذا باش تنجبد المميزات تنجاوب هنايا على 4 ديال الحوايج اللي هما أول حاجة إذا عندنا le point d'application، la droite d'action ولا la direction، وعندنا le sens وعندنا l'intensité. واضح؟ إذا القوى اللي عندنا هي F1 و F2. إذا نرجعو للشكل ديالنا. إذا كما تلاحظوا خصنا من الشكل تنجاوبو على هاد الأسئلة. دابا غادي نهضرو على F1. إذا F1 شنو هي؟
F1 هي la force exercée par le dynamomètre D1. Le point d'application الدينامومتر واحد فين قايس لانو في الحلقة. إذا قايسها في لو بوان بي، قايسو في لو بوان بي. إذا الدينامومتر لاحظوا معايا أنه قايس الجسم في لو بوان بي. إذا عندي بوان دابليكاسيون هي لو بوان بي. وبالنسبة لا فورس اكزيرسي باغ لو دينامومتر دي 2 اللي سميناها ب اف 2، فين تيقيس هذا الجسم؟ تيقيسو في لو بوان ا، يعني لو كونتاكت اونتر لو دينامومتر اي لانو سي لو بوان ا. اذا لو بوان ا هي بوان دابليكاسيون ديال اف 2. دابا غادي ندوزو لدغوات داكسيون ولا لا ديريكسيون. اذا شنو هي لا دغوات لا دغوات داكسيون؟ اذا لا دغوات داكسيون هي اول حاجه سيت اون دغوات. وشنو هاد لا دغوات هادي؟ تتمثل ليا ماذا؟ تتمثل ليا لا ديريكسيون دو ليفي دو سيت فورس. اذا ليفي ديال هاد لا فورس هذا ها هو راه باين في الخيط كاين، وهاد الخيط كي داير تيبان لي انه اوريزونتال. يعني الجواب ديالي هنا تيكون هو لا دغوات horizontale qui passe par le point B ou la droite BC. وراه باينه في الشكل ان BC راها horizontale. ممكن وغادي نشوفوها من بعد نقول لا دغوات BA. علاش؟ حيت لا دغوات BC راه نفسها تتمر من تا A. واضح؟ اذا هنا الجواب ديالي غادي يكون اما لا دغوات BC ولا لا دغوات horizontale qui passe par le point B اللي هي لو بوان دابليكاسيون. تري بيان. اذا ندوزو ل F2. اذا F2 نفس الشيء، لا ديريكسيون دو ليفي راه حتى هي تتبان لي ان هاد اوريزونتال. اذا الجواب غادي يكون هو لا دغوات horizontale qui passe par le point A ولا لا دغوات AD ولا لا دغوات AB اللي بغيت. اذا درنا هنا فقط لا دغوات AD. اذا الجواب ديالي هو هذا كان. دابا غادي ندوزو لو سونس. اذا لو سونس هو المنحى. اذا المنحى هنا فين ما غادي نعقلو عليه؟ من الى. من عقلو على من دو لو بوان دابليكاسيون. انت جاوبتي على لو بوان دابليكاسيون ديال اف 1. اذا اف 1 شنو هي لو بوان دابليكاسيون؟ هي بي. دو فين غادا هاد لا فورس؟ واش هاد الجسم فين تيجرو لليمين ولا تيجرو لليسار؟ اذا هذا تيجرو لا فورس اكزيرسي باغ لو دينامومتر دي واحد راه باين انه تيجر هاد الجسم لليسار من اليمين لليسار، يعني من لو بوان بي فيغ لا غوش ولا من لو بوان بي فيغ سي. راه باينه بي فين هي و سي فين هي. اذا لو سونس غادي نقول دو بي فيغ لا غوش ولا دو بي فيغ سي. بالنسبه لا فورس اف 2 اذا شنو هي لو بوان دابليكاسيون؟ هي A. إذا 2A vers la droite ولا 2A vers D. إذا 2A vers D. بقات لي لانتونسيتي الله يرضي عليكم خصكم تردوا البال الدينامومتر. مثلا هنا كاين الأغلبية غادي يقول لي أنها تتساوي 3 نيوتن. لا، 3 نيوتن راه عندي واحد السلم هنايا هانتوما راه لاحظتوه اللي تيساوي 10 نيوتن. هاهو تساوي 10 نيوتن، يعني اي قيمه خديتها هنايا خصني نضربها في 10 عاد نكتب النتيجه ديالها تما. يعني هنا شنو هي 3 فوا 10. 3 فوا 10 هي 30 نيوتن. اذا لانتونسيتي اف 1 هي 30 نيوتن. وخصنا نردو البال لواحد الحاجه اخرى ان اف 1 راها انتونسيتي يعني شده ماشي قوه. قوه تتكتب متجهه، شده بدون متجهه. اف 1 بدون متجهه. اذا اف 2 حتى هي غادي تكون، لاحظوا معايا انه تيشير نفس الانتونسيتي اللي هي 3 مضروبه في 10 اللي هي 30 نيوتن. اذا جاوبت على السؤال رقم 3. دابا غادي ندوز السؤال رقم 4. اذا السؤال رقم 4 تيقول لي كومباري اونتر لي
كاركتيرستيك دو اف 1 اي اف 2. يعني خصني ندير هنا لا كومباريزون بيناتهم. يعني باش ندير لا كومباريزون خصني نرجع بطبيعة الحال للجدول. اذا الجدول لاحظوا معايا بالنسبه لو بوين دابليكاسيون تيبانوا لي انهم مختلفين، ما عندي ما كومباري فيها. واحد عنده لو بوين ا وواحد لو بوين بي. غادي نمشي لدغوات داكسيون. اذا لا دغوات داكسيون لاحظوا معايا لا دغوات بي سي و ا دي. لا طولت ا دي وطولت بي سي، اذا هاد المستقيمين كي غادي يخرجوا لي؟ غادي يخرجوا لي انهم متطابقين. واضح؟ اذا شنو غادي نقول؟ ان هاد القوتين عندهم ميم ديريكسيون ولا ميم دغوات داكسيون. اذا ها هي المقارنه الاولى، ان هاد القوتين عندهم نفس خط التأثير، يعني نفس لا ميم ديريكسيون. لو سونس واحد دو بي فيغ لا غوش وواحد دو ا فيغ لا دغوات، يعني واحد غادي لليسار وواحد غادي لليمين. اذا شنو يمكن ليا نقول على هاد لي دو سونس؟ غادي نقول عليهم انهم اوبوزي. اذا المنحى ولا المنحيين متعاكسين، يعني واحد غادي لليمين وواحد غادي لليسار. بقات لنا لانتونسيتي. اذا لانتونسيتي لاحظوا معايا ان اف 1 تتساوي 30 نيوتن، هي اف 2 حتى هي تتساوي 30 نيوتن. اذا متساويين. اذا شنو الخلاصه اللي يمكن ليا نقول؟ ان لا كومباريزون ديال لي كاركتيرستيك دي فورس اف 1 و اف 2 بالنسبه لا ديريكسيون عندهم ils ont la même direction. بالنسبة للسونس عندهم دو سونس opposé. وبالنسبة للانتونسيتي عندهم même intensité. إذا هادشي اللي غادي نكتبوه اليوم في السؤال. إذا الجواب ديالي غادي يكون لي دو فورس F1 et F2 ont même droite d'action ميم انتونسيتي، يعني اف واحد تتساوي اف جوج تتساوي عفوا تما خصها تكون 30 نيوتن. او لي دو سونس سون اوبوزي. تري بيان. اذا هذا هو الجواب ديال لا كيستيون 4. بقات ليا اخر سؤال اللي هو ريبريزونتي لي فورس. اذا عندنا تمثيل ديال القوى. اذا هذه شفناها في الدرس اللي فات كيفاش نمثل القوه. اذا باش نمثل القوه خصني واحد السلم. هما عطاوني سلم، عطاوني ان كل 15 نيوتن هي 1 سنتيمتر. كل 15 نيوتن هي 1 سنتيمتر. اذا اول عمليه تنقوم بوضع السلم ديالنا. اذا 15 نيوتن تتساوي 1 سنتيمتر. وشنو هي اف 1؟ شنو هي لانتونسيتي دو اف 1؟ لانتونسيتي دو اف 1 هي 30، هي اللي غادي نمثل. اذا غادي نمثلها اللي تتساوي 30 نيوتن. اذا خصني نلقى اكس غادي نلقاها بالطريقه الثلاثيه، يعني 30 في 1 مقسومه على 15. اذا 30 في 1 مقسومه على 15 تتساوي ليا 2 سنتيمتر. كاين بعض التلاميذ الجواب ديالهم تيكون هو هذا، وهذا الجواب ناقص. علاش؟ هو قال لك ريبريزونتي، يعني مثل. يعني فاش تحسب خصك ضروري ترجع للشكل وتمثل ليا هذيك القوى اللي لقيتي. اذا شحال لقيت الطول ديالها؟ لقيتو 2 سنتيمتر. ولكن فين غادي نرسمها؟ اذا بالنسبه لاف 1 راه شفنا هادشي كامل في الدرس الماضي. بالنسبه لاف 1 غادي نمشي لي كاركتيرستيك ديالها. شنو هي لو بوين دابليكاسيون؟ اذا لو بوين دابليكاسيون ديالها هي بي. اذا هاد المتجهه ولا هاد لا فورس غادي تنطلق من لو بوين بي. اذا لو بوين بي بالنسبه لا ديريكسيون ديالها ولو سونس هو اللي تيحدد ليا فين غادا تمشي، الاتجاه اللي غادا تمشي فيه وكي دايره، واش هي اوريزونتال ولا فيرتيكال ولا. اذا في لا ديريكسيون لقينا انها اوريزونتال. اوريزونتال ها هي بي اوريزونتال. لو سونس لو سونس دو بي فيغ سي فيغ لا غوش، يعني غادا تنطلق من نقطة بي فيغ لا غوش. بقى ليا الطول ديالها. الطول ديالها هو اللي حسبت 2 سنتيمتر، يعني غادا تخرج ليا على هذا الشكل. لو بوين هادي هي لو بوين دابليكاسيون. وبالنسبة لا ديريكسيون لو سونس تحدد ليا كي غادا تكون المتجهة، واش هي عمودية ولا أفقية ولا مائلة ومنين تالي. واضح؟ إذا غادا تكون فيغ
لا غوش، دو بي فيغ لا غوش، والطول ديالها طبيعة الحال المسطرة تنهبرو اللي هو 2 سنتيمتر، وتنكتب فيها سميتها المتجهة انها اف ان. ندوزو دابايا الاف دو. ما غاديش نعاود الحساب، علاش؟ حيت اف دو تتساوي حتى هي 30 نيوتن، اذا نفس الحساب غادي يخرج الطول ديالها هو 2 سنتيمتر. ولكن اف دو شنو هي؟ لو بوان دابليكاسيون، هي لو بوان دابليكاسيون هي ا ماشي بي. لا ديريكسيون حتى هي اوريزونتال، يعني غادا تكون مع داك الخط، ولكن واش فيغ لا دروات ولا فيغ لا غوش. اذا كما شفنا في لو سونس قال لنا انه من دو بوان ا فيغ لا دروات، اذا غادا تمشي للدينامومتر دي دو. اذا نترسموها على هذا الشكل، وتيبقى لنا نكتبو كل قوة الاسم ديالها، هذيك اف 1 و اف 2، وانايا مثلت القوة ديالي. اذا الملاحظة ديالي في هذا الرسم ضروري راكم تتنساو الرسم، تتحسب وما تترسمش. اذا ضروري خصك ترسم على الشكل. اذا كما قلت لكم في الاول ديال الدرس، ان الهدف ديال الدرس ديالنا ديال اليوم هو تحديد الشروط كي يكون الجسم في حالة توازن وخاضع لقوتين. لا كونكليزيون اللي غادي نخرجوا بها من هذا الدرس هذا هي على الشكل التالي، ان لانو اي اون ايكيليبر اي سومي ا دو فورس. لانو في حالة توازن وخاضع لقوتين. بطبيعة الحال راه شرحنا علاش حيدنا ديك القوة الثالثة. إذا الخلاصة اللي نخرجوا منها، lorsqu'un solide est en équilibre sous l'action de deux forces, ces deux forces ont، يعني فاش يكون واحد الجسم في حالة توازن وخاضع لقوتين، فإن للقوتين ماذا؟ لا ميم droite d'action ولا لا ميم direction. تاني حاجة لا ميم intensité، يعني F1 تتساوي F2. ثالث حاجة دي سونس اوبوزي، يعني المنحيين ديالهم تيكونوا متعاكسين. ممكن اننا نلخصوا هاد ثلاثه ديال الملاحظات في شرطين فقط. اذا الشرطين شنو هما؟ on peut traduire ces caractéristiques par les deux conditions. Condition 1 هو les deux forces ont même droit d'action، يعني القوتين لهما نفس خط التأثير. Condition 2 هي F1 متجهة F1 زائد المتجهة F2 تتساوي المتجهة المنعدمة. شنو معنية هذه؟ هاد العبارة تتعني لي أن les deux forces ont la même intensité et deux sens opposés، يعني عندهم نفس الشدة ديالهم متساوية، et les sens ديالهم أنهم opposés يعني متعاكسين. إذا بالنسبة لهذا هو الدرس ديالنا كان اليوم. إذا استطعنا أننا نحدو لي كونديسيون ديال توازن جسم خاضع لقوتين، خصهم يتحفظوا، حيت هذا السؤال الاخير هذا اون بو ترادوير سي كاركتيرستيك بار لي دو كونديسيون، تتحط عباره عن سؤال بحال مثلا يعطي شرطين توازن جسم خاضع لقوتين، يعني خصك تقولهم له ها كونديسيون 1 هي لي دو فورس زون ميم droit d'action، ها كونديسيون 2 يعني اف 1 زائد اف 2 تتساوي المتجهه المنعدمه بين قوسين les deux forces ont la même intensité et deux sens opposés. إذا نتمنى تكونوا فهمتوا الدرس، وإن شاء الله غادي نحط لكم تمارين في هذا الدرس هذا، وفي انتظار الدرس القادم إن شاء الله. الله يعاونكم.